علاش حنا فقراء؟ علاش حنا شفارة؟ وحيت هما شفارة. كيران شفارة. وعلى الكلامان، على الكلامان. الكلامان، الكلامان. لا حكومة لا برلمان. حكومة لا برلمان. وباش حنا مواطنين. باش حنا مواطنين. لا حقوق لا قوانين. حقوق لا قوانين. وباش حنا مواطنين. باش حنا مواطنين. لا حقوق لا قوانين. لا حقوق لا قوانين. وعلى الكلامان، على الكلامان. الكلامان، الكلامان. لا حكومة لا برلمان. حكومة لا برلمان. وعلى الكلامان، على الكلامان. الكلامان، الكلامان. لا حكومة لا برلمان. حكومة لا برلمان. وباش حنا مواطنين. مواطنين. لا حقوق لا قوانين. لا حقوق لا قوانين. وباش حنا مواطنين. باش حنا مواطنين. ولا حقوق لا قوانين. لا حقوق لا قوانين. وهذا عيب وهذا عار. هذا عيب وهذا عار. الشعب في خطر. مواطن في خطر. وهذا عيب وهذا عار. هذا عيب وهذا عار. ولاد الشعب في خطر. مواطن في خطر. هذا عيب وهذا عار. هذا عيب وهذا عار. مواطن في خطر. مواطن في خطر. واك واك على حاله. واك واك على حالة. واك واك على حاله. واك واك على حالة. هذا مغرب المهزله. هذا مغرب المهزلة. واك واك على حاله. واك واك على حالة. واك واك على شوهه. واك واك على شوهة. واك واك على حاله. واك واك على حالة. واك واك على حاله. واك واك على حالة. هذا مغرب المهزله. هذا مغرب المهزلة. هذا مغرب المهزله. هذا مغرب المهزلة. واك واك على شوهه. واك واك على شوهة. واك واك على شوهه. واك واك على شوهة. وبلادنا رهبتوها. وبلادنا رهبتوها. وهذا عيب وهذا عار. هذا عيب وهذا عار. وهذا عيب وهذا عار. هذا عيب وهذا عار. هذا المخزن راه حقار. هذا المخزن راه حقار. وباش حنا مواطنين. لا حقوق لا مواطنين. وباش حنا مواطنين. باش حنا مواطنين. لا حقوق لا قوانين. لا حقوق لا قوانين. لا حقوق لا قوانين. لا حقوق لا قوانين. الفوسفات وجوج بحورة. فوسفات وجوج بحورة. فوسفات وجوج بحورة. فوسفات وجوج بحورة. والأمة عايشة مقهورة. والأمة عايشة مقهورة. والأمة عايشة مقهورة. والأمة عايشة مقهورة. هذا عيب وهذا عار. هذا عيب وهذا عار. والمغرب للأحرار. والمغرب للأحرار. والمغرب للأحرار. والمغرب للأحرار. نحن ندين هذه المماطلات والشطط في السلطة التي تقوم بها قوى القمع المخزنية بحق ساكنة درب التازي. الإنسان كنعطيوه كرامته وكنعطيوه حقه وكنعطيوه قيمة. ما كايناش شي بلاد في العالم كتسرد المواطنين ديالها بهذه الطريقة. هذا الشيء راه عيب وهذا الشيء راه عار وهذا الشيء كيوسخ السمعة ديال البلاد. حشومة وعيب وعار أننا نسردوا مواطنين ونسردوا أطفال ونسردوا ناس بهذه الطريقة هذه ونسدوا لهم البيوت ديالهم. وعاون السلطة تدفع هاد المرأة هادي وهاد المرأة شدوها شادين لها راجلها وشادين واحد المرأة أخرى. 30 عام وشحال علينا رشوة. علاش حنا نعيشوا فقراء وبالكيران عايش بالكيران ديال بوسينا. وهاد المرأة 15 يوم وهي في الزنقة. 15 يوم وحده مشى لها حول ولا قوة. مشدودة وحوايجها في الزنقة معتقلة هي ولوسها الشكلي كرزتها مرتو ها هي في الزنقة. انت ولادك نعتقلك انت ولادك ظلما بالكيران. عاطي لنا الفلوس عاطي لنا الرشوة. عطا علينا الفلوس ما خلاونا بوليس ندويو ما خلانا حتى شي واحد ما خلاونا بوليس ندويو. قال انا نعاون ندوي نعاون دفعني انا نعاون ملي كيشدنا قال لي سيري قال لي عند وكيل الملك ويصيفط لي وكيل الملك ونستدعيك انت. واليوم هاد ديورنا ها هو راه ولادو صورتو ولادو ها هو كيضحكوا علينا ها هو وبنات يضحكوا علينا ولادو راهم تيضحكوا علينا. كنطالبوا بانصاف هاد الساكنه وكنحملوا. المسؤولية الكاملة لوزارة السكنة والتعمير، وكنحملوا المسؤولية لوزارة الداخلية، وكنحملوا المسؤولية لوزارة العدل. جميع الوزارات المعنية شؤون المواطنين، لا من ناحية السكن لا من جميع النواحي اللي كتخص المواطن المغربي، كنحملوهم المسؤولية كاملة على تدهور الاوضاع بالنسبة لهاد السكان. والورشه فيهم ما كانش عندنا حق يخرجونا ويجيو كيهددنا بالفلوس، كيهددنا بالفلوس وولادو وبالموتورات وبالطوموبيلات وكلنا حنا عندنا كيجيو في الطوموبيل. هو كيوقف غير ارض حقيقي، هو اللي يقول الارض ديال من 39 عام وبالكيران واكلنا 39 عام. يشوفوا 39.